السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل أجنحة الدجاج بطريقة سهلة وبسيطة وبمكونات بسيطة جدا موجودة في أي بيت، مش تاخد منك وقت. بس قبل ما نبدأ في أي حاجة يلا بينا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعالي نشوف احنا هنعمل الفراخ دي ازاي. عندي هنا بقى أجنحة غسلتها طبعا كويس بملح وليمون ودقيق، وغسلتها كويس عشان ريحة الزفارة. عندي هنا قشرت بطاطس وقطعتها بقى بالطريقة اللي انت حباها. عندي بصل قطعته جوانح، وفلفل أخضر وفلفل ألوان، ومعلقة من الثوم، وطماطم برضو قطعتها جوانح. عندي معلقتين كبار من الصويا صوص و3 معالق من الزيت. التوابل بتاعتي عندي ملح وفلفل وبابريكا والسبع بهارات. عندي توم بودرة وبصل بودرة وجنزبيل وزعتر، بيبقى حلو قوي مع الفراخ. مقادير بسيطة وسهلة. وتعالوا بقى اول حاجة هنعملها نتبل الاجنحة بتاعتنا. هحط عليها كل التوابل اللي انا قلت عليها، وهحط الصويا. لو مش متوفر عندك تقدر تستغني عنه وتحطي معجون طماطم، او لو عندك دبس رمان تقدري تحطي. وهحط كمان الزيت، وهقلبهم بقى مع بعض واتبلهم كده واسيبهم يتبلوا كده الوقت الكافي اللي المتاح بالنسبه لي. هبتدي بقى احط في الصينيه اللي انا هسوي فيها البطاطس، وهحط عليها كل الخضار اللي انا مقطعاه، البصل والفلفل والثوم والطماطم. وهبتدي بقى اتبل كمان البطاطس بملح وفلفل اسود. ما كترش طبعا الملح لان انا كمان متبله الفراخ، فعشان الحاجه ما تبقاش حادقه بالنسبه لك. هقلبهم بقى مع بعض كده وادعك الخضار كده كويس في الملح والفلفل والبصل عشان كله يتطعم كده بالتوابل. وهحط كمان معلقه كبيره كده من معجون الطماطم، تقدر تستغني عنها لو عايزه البطاطس بتاعتك تبقى لونها ابيض مش محمر. هديهم بقى تقليبه، وهبتدي بقى ارص عليهم الاجنحه بتاعتي اللي انا كنت متبلاها وسايباها بقى في التتبيله على قد ما اقدر. مفيش ابسط من كده ولا اسهل من كده، حاجه كده في السريع. ولو وصلتي معايا لهنا ما تنسيش تحطي لي لايك وكومنت كده حلو عشان تشجعيني، ولو مش مشتركه اشتركي وفعلي زر الجرس. احط كوبايه صغيره من الميه بس مش اكتر، واكون مشغله الفرن على درجه حراره عاليه على درجه 200. هغطيها بورقه فويل وهدخلها الفرن، هتقعد من نص ساعه لساعه الا ربع، ونشوفها بعد ما تستوي. بيبقى منظرها كده واخد لون بقى متحمر كده، والبطاطس دايبه وطعمها خطير، والاجنحه كمان طعمها حلو قوي. مفيش ابسط من كده ولا اسهل من كده، حاجه سهله وبسيطه ومش تاخد منك اي وقت ولا مجهود، ومقاديرها كلها في البيت، ومش هتاخد وقفه منك كتير في المطبخ، وطعمها يبقى خطير جدا. ما تنسيش بقى تحطي لايك وتكتبي لي كومنت، وان شاء الله تنفذيها وتعجبك. ومفيش اسهل ولا ابسط من كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.